سلام مشاهدين، كداير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا لاباس عليكم كاملين. وغنوجد معكم مسمن ملوي بطريقة بسيطة، بواحد الطريقة ديال التسمان اللي غتوجدي فيها دفعه واحدة. مرة كيجي مورق البنات وكيجي زوين. انا خديت زلافه ديال الفينو الناعم، 3 الزليف ديال الدقيق الابيض ونص، 3 الزليف ونص البنات ديال الدقيق الابيض، وكنخلطهم. ومن بعد ما كنخلطهم كندير واحد المعلقة ديال السكر سنيده. الا عندكم العسل ديروا معلقه ديال العسل، انا متوفرش عندي العسل درت معلقه ديال السكر سنيده، ودرت واحد شوية الخميره ديال الخبز ديك الفورية، اي واحد شوية بين صبيعاتنا. شوية الخميره اللي كنديروها ديال الخبز المسمن كيجينا في الهضم مزيان المسمن، ما كيضرناش المعدة البنات، دائما كنخدم بيها. درت نص معلقه ديال الخميره ديال الحلويات، يعني نص معلقه، وضفت الملحة وضفت الماء بارد من الروبينيه البنات، كنجمع به العجين. بالنسبة للبنات هاد المسمن راه كنخدم به الكوموندات وكيعجب الناس بزاف وكيديو عليا. صافي هنا كنجمع العجينة بماء بارد البنات، كنبقى نضيف الماء بشوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة. بعد ما كتجمع ليا العجينة كندلكها واحد شوية البنات، راه ما كندلكش العجينة بزاف حيت غنخليوها ترتاح، وبعد ما كترتاح لينا هي كتدلك راسها براسها. بعد ما جمعت العجينة البنات كندلكها واحد شوية على هذا الشكل، اي شوية وصافي. صافي هنا غنعطي واحد شوية الماء، رشه ديال الماء، كنجمعها على هذا الشكل، كندلكها واحد شوية. صافي هنا غنجمعها وندهنها بشوية الزيت ونديرها في بلاستيك ونخليها ترتاح، نخليوها ساعة حتى 2 سوايع البنات. قد ما كيرتاح العجينة ديال المسمن قد ما كيجينا المسمن ناجح. البنات انا جمعتها وغنديرها في بلاستيك ونخليها ترتاح. ها نتوما صافي نسد عليها ونديروها في شي اناء ونخليوها ترتاح واحد الساعة ونرجع ليها. البنات هانتوما من بعد ما دازت الساعة شوفوا العجينة كيفاش كتولي، هانتوما على هذا الشكل رطبه كدلك راسها براسها. هانتوما البنات هنا نقطعها حرابل، غنجمعها ونقطعها حرابل. هانتوما البنات العجينة كيفاش كتولي رطبه ولينه وكتجبد لكم بكل سهولة. صافي هنا قطعتها 3 الحرابل الكبارين، وهاد الطريقة البنات كنديرها حتى للمسمن الكبير، يعني كتسهل عليا انني ما نبقاش النهار كله انا واقفة في البوطاجين، يعني نصايب بالوحدة، كنصايب كمية اللي هي كبيرة في وقت اللي هو قصير. صافي قطعتهم وغنغطيهم ونخليهم يرتاحوا هاد الحرابل، ونمشي ندوب شوية الزبدة. هانتوما البنات دوبت شوية الزبدة، وهذيك الزبدة زدت عليها شوية الزيت وخليت الزيت باش نورق العجينة. خديت الفينو زدت عليه خمارة ديال الحلويات، الا ما بغيتش خمارة ديال الحلويات ديروا معلقه كبيرة ديال النشا ديال الذرة، هي كتورق مزيان التورق ديال المسمن. صافي هنا كنسرح في سطح العمل بالزيت، وسطح العمل راني مسحته من قبل البنات. صافي كنبدا نورق بالزيت، يعني كنبدا نورق في العجينة البنات في سطح العمل كندير الزيت، يعني خليت الزيت وحده باش نورق في سطح العمل، يعني كنورق بالزيت اولا، ومن بعد ما كنورقها مزيان حتى كنسرح العجينة مزيان. ضروري نورقوا العجينة باش كيجينا المسمن ناجح. من بعد ما كنورقوا العجينة مزيان، نورق العجينة مزيان البنات باش كيجيني مسمن ناجح. رشيت شوية الزبدة ورشيت شوية الفينو اللي درنا به ديك الخماره ديك الخلطة، كنرشي شوية الفينو رشه خفيفة. صافي هنا كنبدا نرولي فيها البنات على هذا الشكل، كنروليوه الحربول على هذا الشكل، كنبدا نجر يعني وكنرولي. ها انتم البنات كنجر وكنرولي باش كتورق لنا العجينة اكثر. كنوريكم ها انتم البنات كنروليه. صافي اي كنرولي على هذا الشكل. ها انتم البنات هنا كنجمع الحربوله البنات على هذا الشكل. صافي بعد ما كنجمع الحربول كنقطع المسمن الملوي. ها انتم البنات يعني بلا ما تعذبوا راسكم كتخرجوا كمية كبيرة ديال المسمن بلا ما تضلي كاع نوتي تورقي بالمسمن بالحبه بالحبه، كديريه دفعه واحدة. خديت خيط البنات وكنبدا نقطع بالخيط، تقطيعه الخيط كتجيني زوينة البنات، وكتقطعوه حتى بالسكين. ها انتم هذه تقطيعه الخيط كتجي ساهله، في ساعة كتلويه وكتردي واحد فوق من واحد وكتقطعي بهذه الطريقة. ها انتم البنات، ها انتم البنات من بعد ما كنقطعوا من داك الخيط راه كتجي ساهله ديال الخيط، اسهل منا ما كاين. التقطيعه ديال الخيط كتجي زوينة. ها انتم جربوا ديال الخيط وجربوا ديال السكين ديال الموس. ها انتم البنات كتخرجي تبقى واحدة المسمن الملوي. الطريقة ديال التسمانه البنات ساهله وكتجي زوينة وعملية. صافي هنا كنقادموا البنات على هذا الشكل، كنوقفهم وكنخشي دوك الجوانب بجوج من التحت. ها انتم على هذا الشكل وكنقعدوا ونضغط عليها كتعطينا ملويه. ها انتم البنات دوك الجوانب على هذا الشكل وكنقعدوا ونضغط عليها كتعطينا ملويه. ها انتم البنات وطريقه بسيطة وسهلة كتوجدي كمية كبيرة ديال المسمن في وقت قصير البنات. انا دائما كنوجد بهذه الطريقة، كنوجد بها المسمن الصغير والكبير. ها انتم كنخشي دوك الجوانب على هذا الشكل وكنقعد نضغط عليها. هانتوما كنضغط عليها كتعطينا ملويه، كنخشي دوك الجوانب ونضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل. هنا سرحت العجينة على هذا الشكل، كنورق العجينة بشوية الزيت، كنبقى نورق في العجينة حتى كتورق ليا في سطح العمل، كنجبدها مزيان حتى كتورق ليا بمساعدة شوية الزيت كنديرو في يدي وكنورق العجينة حتى كنورقها مزيان، ما نكثروش الزيت بزاف البنات. صافي كنرش شوية الزبدة هنا، بعد ما كنرشي الزبدة كنرش واحد الرشه خفيفة ديال الفينو وكنقطع انا بالسكين باش نخرج. جوج حرابل البنات وكندير roulé. ها نتوما قطعته جاني كبير، قطعته في الوسط. صافي هنا جمعت داك الحربوله البنات على هذا الشكل. كنجيب الحربول الاخر تا هو كن rouler على هذا الشكل. هانتوما roulé على هذا الشكل، كنجبد العجينة وكن rouler البنات، واخا تقطع معكم ماشي مشكل البنات. هنا roulé تو هانتوما البنات كنقادو. صافي هنا غتجيب السكين وكنقطع بيا البنات، كنقاد ال rouleau وكنقطع بالسكين. هانتوما البنات شوفوا التوراق راه كيجي مورق وكيجي ناجح وكيجي زوين. هانتوما قطعت معكم بالخيط والسكين، اللي عجبتكم ديروها، هما زوينين بجوج، بالسكين مزيانه وحتى بالخيط. هانتوما البنات كنخشي دوك الجوانب وكنضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل. كاع هاد الملويه كنضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل. هنا غنجيب الحربول الاخر تا هو ناخذ العبارات ديالو باش يجوني دوك المسمنات قد قد، كنقطعهم. هانتوما البنات شوفوا التوراق كيفاش كيجي مورق. صافي هنا قطعتهم وكنخشي دوك الجوانب ونقعد عفوا ونضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل. هانتوما البنات صافي غنديرهم في الصينية. هانتوما البنات كنضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل. هنا كنديرهم في الصينية وكنغطيهم البنات بلاستيك، في الصينية ونخليهم يرتاحوا. كناخذ العجين الاخر حتى هو كنسرحو مزيان نورقو. هنا البنات كنديرو شوية الزيت ونورقو العجينة في ال potager، داهم شوية الزيت، ما كثروش الزيت بزاف. صافي هنا كنورق العجينة البنات على هذا الشكل، كنبقى نورقو ونجبدو نورقو ونجبد العجين حتى كيتورق ليا مزيان البنات. ها نتوما كنبقى نورق العجينة، يعني سرحيها في ال potager. شوف ال potager انا عندي صغير ما عنديش كبير. صافي كتسرحي في ال potager وكديري الحجم اللي بغيتي ديال المسمن، كبير ولا صغير اللي بغيتي. انا المسمن صغارين. صافي هنا من بعد ما سرحتهم مزيان وورقت العجين، كنرش شوية الزبدة وكنرش واحد الرشه خفيفة ديال الفينو. هانتوما البنات وكن rouler ال rouleau. هانتوما البنات قطعتونا بسكين باش ما يجونيش كبار بزاف، قطعتهم جوني كبار بزاف قطعتهم بسكين باش نخرج جوج حرابل عاوتاني. هانتوما البنات كنجبد العجينة كن rouler وكنجبد. هانتوما العجينة راه مرقه البنات، شوفوا باش كيجيكم المسمن ناجح خصكم تورقوا العجينة البنات. هنا انا roulé ت داك الحربول، هنا roulé ت حتى الحربول الاخر البنات، هنا جاوني كبار قطعتهم البنات. صافي هنا قاديتهم، صافي هنا كنقادهم وغنجيب السكين عاوتاني ونقطع البنات. هانتوما كناخذ العبار ديال وحده وكناخذ بها العبار باش يجوني متوازنين قد قد. صافي شوفوا الطريقة البنات كيفاش كيجي ممرق. هانتوما كنوريكم البنات راه كيجي ممرق. هنا كنخشي دوك الجوانب وكنضغط عليها كتعطيها ملويه على هذا الشكل البنات. كنقعدها ونخشي دوك الجوانب ونقعدها ونضغط عليها وكنضغط عليها كتعطينا ملويه، كنخشي دوك الجوانب ونضغط عليها كتعطينا ملويه. هانتوما البنات صافي هنا قاديتهم. هانتوما كنخشي دوك الجوانب ونضغط عليها كتعطينا ملويه على هذا الشكل، كنخشي دوك الجوانب ونضغط عليها كتعطينا ملويه. هانتوما البنات صافي هنا غادي نديرو في الصينية، وغنديرو في الصينية تا هما كنغطي عليهم وكنبدا باول مسمني اللي وجدت، يعني الملوي اللي وجدت الاول. كنسخن المقله مزيان وكنبدا بالاولات هما اللي كنقرصهم ونديرو نخبزو فيهم، يعني كنبداو باول وحده الصايبنا الاولين. كناخذ الاولين كنبدا نقرصهم، ما كنرقوهمش بزاف، كنخليو الملوي كيبغي شوية يبقى غليظ، ما كنضغطوش عليه بزاف نرقوه، كنقرصو كنخليوه شوية غليظ. صافي هنا كنسخنت المقله مزيان، رشيت فيها شوية الزيت. هنا نتوما بالنسبة اللي ما يعرفوش يقرصوا ديروا بلاستيك، وديروا من الاحسن تاخذوا كاغيط ديروا ورق الزبدة وتقطعوا على قد الملويات كبار ولا صغار، كتبقاو تخبزوا فيه اللي ما كيعرفوش يهزوا غير في المقله نيشان. صافي هنا كنحطها في المقله، كنرش شوية الزيت، كنقلبها، كنبقى ندور فيها حتى كتحمر ليا. هانتوما البنات كنقرص المسمنه، وبالنسبة اللي ما كيعرفوش يقرصوا يرميو من المقله يديروا ورق الزبدة. بالنسبة للمقله اللي كنطيب فيها البنات، المقله اللي رشوا فيها بالنسبة للبنات الصغار والبطبوط وكلشي، المقله الوجديه البنات زوينة. هنا كنبقى ندور في المسمن حتى كيتحمر ليا. بالنسبة اللي كنتو بغيتو تحتفظوا فيه في الفريكو ما كتحمروش، كتخليوهم اللون ديالهم ذهب باش كتعاودوا تسخنوه. الا كنتو غتاكلوه ديك الساعة كتحمروه مزيان. هنا بعد ما كنرمي ديك المسمنه كنرش شوية الزيت، عفوا كنرش شوية الزيت وكنقلبها، كنخليها حتى كطيب وكنبقى ندور فيها حتى كتحمر. هنا ملي كنقرصو المسمن الملوي كنخليوه شوية غليظ، ما كنرقوهش بزاف. صافي هنا بغيت نحل معكم كحرقني. هنا كنبقى ندور في المسمنه حتى كتحمر ليا وكتاخذ داك اللون الذهب. البنات هانتوما كنبقى نقرص وكنرمي، اي كنخوي المسمنه نحيدها كنرمي في البلاصة باش هكا ما نضيعش البوطه، وفي نفس الوقت كنخبز المسمن كنسالي في ساعة، ما كنبقاش نخبز فيها هادوك تيطيبوا عاد نجيب اخرى، لا اي كتخوي شي بلاصة كنعمرها، كنقلب فيها مسمنه اخرى، كنقرصو ونحطها في البلاصة وكنقلبها، كنرش شوية الزيت ونقلبها وكنخليها تطيب. دايرة انا جوج مقلات البنات، كنخبز في جوج مقلات باش هكا في ساعة كنسالي، ما كنبقاش نضيع في وقتي. من بعد ما طاب البنات كيجي على هذا الشكل. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم المشاهدين. بعد ما خبزت المسمن كيفاش كيجي، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم.